تريد تحجز تذكرة السفر وأنت بمكانك؟ سهلة، ادخل على رحال بتطبيق سوبر كي من الواجهة الرئيسية ومن قسم الرحلات الجوية تبدي تدخل المعلومات. تكتب مدينة الانطلاق، بعدها تكتب مدينة الوجهة أو مطار الوجهة، بعدها راح تحدد التاريخ المناسب إلك للسفر من التقويم، وأخيراً تحدد عدد المسافرين وتضغط على البحث عن رحلة. هنا رحال راح يقترح لك أفضل عروض السفر، تحدد الرحلة المناسبة إلك وتضغط على متابعة، ترجع تأكد عدد المسافرين وتضغط على متابعة أيضاً، وهنا راح توافق على الشروط والأحكام، وبعدها تضغط على شراء التذكرة حتى تدخل بإجراءات الدفع اللي هي تصير مباشرة عن طريق بطاقة كي المرتبطة بالتطبيق. اتأكد الدفع وبهيجي تكون حصلت على التذكرة. لما ترجع على قسم حجوزاتي بداخل التطبيق راح تلقى زر تنزيل التذكرة، تضغط على download وهنا راح تكون حصلت التذكرة وصارت تذكرتك عندك. حضر جنطتك واحجز الرحلة الجاية من رحال التطبيق سوبر كي.